يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم إن شاء الله رح تكون عن الكبة المقلية باستخدام الماكنة. للناس اللي مش متوفر عندها ماكينة فرم اللحمة، إن شاء الله رح أحط لكم رابط تحضير الكبة من غير ماكنة بصندوق الوصف. بس اليوم رح يكون الفيديو حصريا للكبة المقلية باستخدام الماكنة. تابعوا معي الفيديو للأخير وتعالوا نشوف طريقة العمل. في البداية هون رح أحضر اللحمة. رح نحتاج كمية من الزيت النباتي، ورح نحتاج البصل. كمية البصل اللي أنا استخدمته هون 3 حبات حجم كبير، فرمتهم كثير ناعم. أول ما يتدبل عندي البصل هون رح أنزل الملح والفلفل الأسود وبقلبهم، وبعديه هون رح أنزل اللحمة. بالنسبة للحمة هون أنا استخدمت 1.25 كيلو من مفروم الغنم، ولازم نستخدم هون مفروم الغنم بالحشوة. واستخدمت كمان هون أقل من 700 جرام مفروم بقري. ممكن تستخدموا كل المقدار مفروم غنم، وممكن تكسروا زي ما أنا عملت وتحطوا أغلب الكمية مفروم الغنم، والكمية الأقل إنها تكون مفروم البقري. بقلبهم، ولازم عندي هون تنشف مية اللحمة. رح أتركها شوي حتى تنشف. بعدين هون رح أنزل البهارات. بالنسبة للبهارات رح أحطها مع حشوة الكبة. رح نحتاج الملح بالإضافة للفلفل الأسود، ورح أحط هون البهارات السبعة. ممكن تحطوا البهارات اللي أنتم بدكم إياها، بس هاي تعتبر البهارات الأساسية. رح أرجع هون أحط حبة كبيرة من البصل. البصل لما نيجي نحطه بالأخير بيعطي نكهة كثير طيبة للحمة. بقلبهم مع بعض، بتركهم مدة 5 دقائق. بعديها بطفي الغاز وبترك اللحمة على جنب حتى تبرد عندي تماما. طبعا هون رح أحطها بالمصفاي حتى أصفيها تماما من المي. الخطوة اللي بعديها هون رح نحضر لعجينة الكبة. بالنسبة للعجينة هون أنا استخدمت 1.5 كيلو من البرغل الأبيض الناعم، ورح استخدم معه هون نص كيلو من البرغل الأسمر. طبعا هون عندي كمان البرغل ناعم. البرغل الأسمر كثير مهم في عجينة الكبة، في حال طبعا كان متوفر عندكم، بيعطي تماسك للعجينة وبتكون معكم العجينة كثير سهل طريقة تشكيلها. الخطوة اللي بعديه هون رح أغسل البرغل. بالنسبة لطريقة الغسل هون بحطه تحت الحنفية. طبعا عندي هون المي لازم تكون باردة، وغسلته أكثر من دور. تقريبا هون أنا غسلته 3 مرات. بحركه كثير منيح، وبعديها بنزل المي وبرجع بحط دور ثاني. زي ما حكيت لكم هون المي عنا الأفضل إنها تكون مي باردة. آخر إشي هون رح أصفي البرغل من المي. طبعا بحاول إني أخلي فيه شوية رطوبة، يعني ما بعصر كثير منيح، هيك حتى أخلص كل الكمية. هون رح أنزل البرغل بصينية واسعة. الأفضل إنه نحطه بصينية واسعة حتى وقت لما نيجي ننزل البهارات نضبطها قد ما نقدر. المطيبات رح أحطها هون مع العجينة. أكيد هون لازم نحط قشر الليمون. قشر الليمون هون بنستخدمه عشان اللحمة. رح نحتاج كمان هون البصل. استخدمت حبتين حجم وسط من البصل، قطعتهم حتى القطعة تفوت معي بماكينة فرم اللحمة. اللحمة هون رح نحتاج كيلو من المفروم البقري، لازم يكون خالي من الدهن. الملح هون كل كيلو برغل رح أحط عليه معلقة كبيرة من الملح. البهارات الأساسية الفلفل الأسود، الكمون، بالإضافة للكزبرة. طبعا هون الكزبرة اختياري. ورح أحط هون الفلفل الحلو معلقة كبيرة. هيك عندي مكونات العجينة جاهزة. هلا هون بحاول أخلطهم مع بعض، وبعدين هون رح أبلش أفرم فيهم. هون رح أحكي ملاحظة كثير مهمة. كل شوي رح أبل العجينة بشوي من المي الباردة. الأفضل إنه ما ننقع البرغل، إنه كل شوي نبله في المي بيعطينا نتيجة أحسن، يعني بنتحكم بعجينة الكبة بطريقة أحسن. عشان هيك الأفضل إنه إحنا هون بس نغسل البرغل ما ننقعه بالمي، بنتحكم بدرجة رطوبة البرغل، لأنه إذا كان معنا منقوع وكانت العجينة معنا كثير طرية بتغلبنا بالشغل. فالأفضل إنه إحنا نغسل البرغل، بعديها كل شوي بنرش شوية مي إذا حسينا البرغل معنا ناشف. هيك عندي أنا الدور الثاني. كنت هون كمان أعمل اختبار للعجينة. إذا أحسها معي طرية بتكون هيك عندي العجينة تمام، وإذا حسيتها شوي ناشفة برجع بحط لها شوي من المي. هيك عندي العجينة صارت جاهزة. هلا هون برجع بعجنها مرة ثانية. رح أحكي ملاحظة عن طريقة الطحن. في ناس بتحب تطحن البرغل لحال والدور الثاني تدخل معه اللحمة. أكيد برجع لكم، بس أنا هون بحب على الدورين إني أدخل اللحمة مع البرغل. لازم هون نعمل اختبار للعجينة.
بناخذ قطعة بنحاول إنه نشكلها في إيدنا، إذا تشكلت معنا من غير أي تشققات بنعرف هيك إنه العجينة صارت معنا تمام. طبعا هون أنا شكلتها باستخدام المي الباردة، هيك تمام. هلا هون طبعا ما رح أنا أستخدم كل هاي الكمية، رح أخذ جزء من الكمية، والكمية رح تضل معي رح أفرزها. طريقة التفريز رح أعبيها بأكياس بهاي الطريقة وأمدهم ورح أدخلهم الفريزر. بتضل معنا العجينة مدة طويلة، يعني ممكن تضل لحد شهرين أو 3 أشهر حسب الاستخدام. هيك عندي طبعا اللحمة بعد ما حطيتها بالمصفاي لازم نصفيها كثير منيح من المي، وهون رح أحط معها كاس كبير من الجوز. ممكن تحطوا الفستق الحلبي، ممكن تحطوا الصنوبر المقلي زي ما بدكم. هون رح نبلش بطريقة التشكيل. بالنسبة لطريقة التشكيل أهم شي لازم تكون عنا هون المي الباردة. في ناس بتحب تحط مع المي الباردة معلقة كبيرة من النشا. النشا بيساعد على تسكير مسامات حبة الكبة، فأكيد برجع لكم. بس أنا هون لأني استخدمت البرغل الأسمر فما بتحتاج العجينة للنشا. هون بحط كمية منيحة من الحشوة. الحشوة حتى ما تغلبكم لازم تكون ما فيها أي إشي من السوائل، ولازم تكون معنا باردة تماما. رح أرتبهم هون أنا بالصواني. طبعا وأنا لما رتبتهم كنت أغطيهم بكيس النايلون حتى ما تنشف معنا العجينة. الرق زي ما بدكم، يعني إذا بتحبوها رقيقة كثير أو بتحبوها وسط، هاي التفاصيل بترجع لكم. والحجم كمان برجع لكم، بس الأفضل إنه يكون حجمها وسط، يعني ما تكون معنا كبيرة وما تكون كمان معنا صغيرة. هون أنا رح أجهز كل الكمية. طبعا الكمية اللي عملتها قسم رح أفرزه والقسم الثاني رح أقليه. قسم التفريز رح أشمعه، رح أقليه ربع قلية بالزيت، بعديها رح أتركه يبرد على الصينية وبدخله الفريزر حتى يجمد معي تماما، وبعدينك بعبيه في أكياس. رح نحكي هون عن طريقة القلي. بالنسبة للقلي أهم شيء إنها تكون معنا الطنجرة حفتها عالية حتى نحط كمية منيحة من الزيت، ولازم تختبروا الزيت، تختبروا الزيت بحبة أو حبتين من الكبة. وإذا كانت الأمور معكم تمام ترجعوا بتحطوا الكمية اللي أنتم بدكم إياها. أهم خطوة عنا هون لازم نحرك الكبة باستخدام المعلقة أول ما ننزلها، وبعد ما تتشمع معنا الكبة بنحركها باستخدام الشبك حتى ما نجرح حبات الكبة. الزيت عنا لازم يكون حامي، وبنفس الوقت تحطوه على نار شوي واطية حتى تلحق إنها تستوي معكم الكبة. في حال حبيتوا إنكم تقلوا الكبة المجمدة بتتركوها مدة 10 دقائق برا الفريزر، بعديها بتدخلوها الزيت رح يكون معنا حامي لكن رح يكون على نار واطية حتى تلحق إنه تستوي معكم الكبة والحشوة من جوا إنها تسخن معكم. هيك عندي طبعا هاي الكبة اللي أنا شمعتها. عجينة الكبة عنا هون شوي غامقة لأنه استخدمنا البرغل الأسمر، وكمان اللحمة اللي بتكون معنا في العجينة بتكون بتعطي لون غامق للعجينة، بتختلف عن الكبة من غير ماكنة. وهاي وصفة اليوم، بتمنى إنها عجبتكم. وصفة جدا شهية، بتمنى إني قدرت أفيدكم فيها. إذا عجبكم الفيديو وعجبتكم الوصفة ما تنسوا دعم القناة والاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة. ويعطيكم ألف عافية وشكرا جزيلا لحسن المتابعة.